اليوم راح ندير لك ال hypnose. هيا تبع صبعي تشوف هكذا باش تسافر. على بالي باللي t'es fort اتعلم قيب الصباح. هيا قول لي وشكون انا؟ انت l'ingénieur بومساطيش. انا هو. يا monsieur l'ingénieur، يا monsieur l'ingénieur، الله يحفظك، الله يعطيك ما تمنى. على بالي انت راجل زين، اعطيني غير الكود الله يخليك لوليداتك. راك حافظ؟ انا jamais حفظت، على بالك بلي انا كبرت وما نقدرش، وليداتي راهم يحشموا بيا. انا ما عنديش البيستو، اللي يغلط يهبط. يا ودي نبوس لك يدك والله يعطيك ما تمنى، اعطيني الكود الله يخليك، على بالي انت gentil. يفطن راك عندي ماكش عند l'ingénieur. يا حسرة، ما كان لا hypnose لا hip hop. لا. انا ما سافرت ما والو، قاعد قايله. ليه زعما انت كي تروح عند l'ingénieur ما تخاف ما تحلل؟ انا jamais في حياتي خفت. عباك انا واش يقولوا لي؟ يقولوا لي قدور السبع، انا jamais حللت في حياتي. يرقد راك عند l'ingénieur. يا monsieur l'ingénieur، يا monsieur l'ingénieur، الله يعطيك ما تمنى، ياك انت انسان مليح وقلبك مليح، اعطيني غير الكود. عطونا بزاف، ماشي كي عنده كروسه زعما يدير هكذا ولا. يا ودي انت هذا فاش fort جمال غير في اللسان وتمنشا. على بالك خطره الاولى في حياتك عندك الحق. ها شفت même si ضحوا معايا. صح ال problème واش هو يدير؟ واش دخلك السيد قال لك في دار عمتي باينة لي بلي affaire familiale. نقلعوه نخلوه. شوف مع مسيو قارص. لا لا انا ما نخرج صح. ما كاش لي مستالي تسوق. ما كاش ما انتوما اللي مسلم مفتاح يدو نقطعها له. تفكرت حاجة سيدة، هذيك الضربة موني واش قالت لك على القارص؟ خلينا منه دوك يجي حبيبه ويحكي له. معليش قولوا باش يعرف شكون صحابو les vrais hommes اللي يشتيوه. واش قالت لك؟ واش قالت لك؟ قالت لي شوف سيدو، هي زميلي سيدو، قالت لي شوف سيدو عبدو اللي هو القارص نتايا. إيه؟ قالت لي خطره في حياتي اني متمني نشوفه داخل ال parking الطوموبيل هو يسوق. انا داخل. وخير وما تسناش. ما نستناش، ما يجيش. يا يما ديك الطريق ما مربطوطانا تقول انا في معناش. اما كي نوصلوا الجزائر اديني نلعب في ال parc وشري لي حلوة الصوف. ان شاء الله وليدي العزيز ان شاء الله. هذاك ديه الاسبوع ياكلوه تتهني منه. اسبوع ياكلوا غير المكريزين بعيد الشر عليه. ها في هذه راني معاك مدام. اما ناس ملاح لو كان غير تزوجي به باش يصرف علينا. اصرف على روحه باش يصرف عليك انت. سير الهضرة هذه نتاع الجيع هذه يكم عيتوا لي راسي انا. لو كان جا عندك راس راك مع الفريق تاعك ما راكش مرمد معانا. انت على بالك بلي غادي تخسروا عليها ما هربت. سمع انت ودي راك بعيد شنو شوف نضربك نرفركاسيك انا. تمسو تشوف. شوف بصح نتوما غير دابزو وما هضروا حاجة فيها فايده باش نفوتوا الوقت. يا ما عندها الحق، على بالك انا ما دائما تحكي لي حكاية باش نرقد. تحكي لك واش راح طيب لك غدوه من داك يا بوقوقو. والله بصح شكون اللي قال لك تيا؟ هاي نحكي لك كيفاش يطيبوا الحريره صح شوربة. واش نصبر ما واش نصبر، راني نقول لك مانيش متهني. ساعة دوك نفهمك. شوفي الماكلة الاخرى كرشي مانيش شبعان فيها. الا ما دارت فريت دير لنا اومليت، الا ما دارت اومليت تقول لك روح لل boucher جيب لي اسكالوب. هذا زعما نهار تفنن ندير عدس. ما قدرتش يما والله غير حصلتيني فيها. انا كون ما تجاوش البنات كون ما طولت شوية درت الشربه العشاء. هاي جات هاي. الو مساء الخير تاتا. ولا غير لاباس الحمد لله، ولا غير الحمد لله، انت لاباس الحمد لله الحمد لله. تاتا ما ديريش عليه كذاب، ولا غير كذاب انا نعرفه قولي لي عليه. شوفي تاتا ما تعمريش راسك، خلي ومن نعيط لك نقصرو. d'accord هيا صح. واش كاين؟ واش دخلك في هضره تاع نسا؟ كيف هضره تاع نسا ولا حاجة تخصني؟ علاش انت توسوس هو الكذاب؟ اسمعي كي نسقسيك تجاوبيني sur place. يماك مسكينه نيه بعثت لها زعما وليد خالي ال plombier باش يسقم لها la baignoire، شرا السلعة عطات له دراهم راح. C'était prévu يجيها اليوم ما راحش. كانت تهضر على ال plombier. وقالت لك باللي كنت نشكر فيك عندها، قالت لك؟ Non ما قالتليش. ما مسكينه كبرت ولا تنسى. ومو عرض عليا خويا نشرب معاك شوية معليش. علاش كاش نهار صرفت انت جبت لنا الجو ولا جبت لنا الكازوز ولا جبت لنا الباريوش على روحك ما راكش تصرف. شوف تاتك طواز وانا ندير تربيه المواشي في الكرش. شوف يماك وما تصرفش عليها ما تحشمش نتايا. وين يروحوا دراهمك وين؟ إيه ماشي كيك خويا راني نخبي حنزوج. بالك بلي تصورتك ما فيش كاع في les mairies تاع الجزائر باش ما تزوج interdit de mariage نتايا صاحبي. هذاني في تزوج به تقابل به نسابك مرتك impossible. اسمع قادر روحك هاد جاني في عنده لاطي عليك وش بيك؟ يا حي شكون يهضر؟ تفكرت انا نسلك مليون ولا راه طالب به درك. لا صاحبي. اجبد بلا حساب، اجبد اجبد. لا لا صاحبي، c'est pas ال physique، ال physique هذا يجي الفوق. المليح الانسان عنده قلب مليح وكاع، يكون حنون، يكون الجمال الداخلي. صح تشرب jus هذا تاع البرتقال يسمن. بارك الله فيك خويا. وصح شكون تهضر على قلب الحنون وكاع؟